حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد يا من حليت حياتنا بالإيمان يا من بجمالك علمت الإحسان يا من نورت قلوبنا بالقرآن يا حبيبي يا شفيع يا رسول الله بأمي وأبي فتيتك سيدي صلاة والسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد يا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا